ازيكم يا حبايب مراميرو؟ عاملين ايه؟ تعالوا بقى اوريكم انا عامله ايه النهارده. بصوا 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 بصوا، شايفين الحله دي فيها ايه؟ فيها خلطه محشي. يا خراشي يا خراشي، بصوا بصوا بصوا. قمر ولا مش قمر؟ طبعا قمر يا مرمر الله. وشايفين بقى إيه؟ دي تسبيكه من تسبيكه المحشي. اخدتها كده، عملت التسبيكه زياده علشان ايه؟ احتفظ بقى بالشويه دول في ايه؟ في الفريزر عندي، عشان لما ايه احب كده اعمل اي محشي في اي وقت، اي نوع بقى محاشي، يبقى عندي كده التسبيكه جاهزه. شاطره ولا مش شاطره؟ قولوا لي بقى شاطره يا مرمر اكتبوا لي شاطره يا مرمر. بصوا بصوا بصوا، شايفين الخلطه قمر ازاي؟ تعالوا نشوف الخلطه دي مع بعضينا بقى. القمر العسل اللي ريحتها كده قلب الدنيا. بصوا بصوا، شايفين الخلطه دي بتاعت امهاتنا بتاعت زمان. دي خلطه المحشي الاصليه. خلطه ايه خلطه خلطه المحشي الاصليه. بصوا قمر ازاي، سكر ازاي، عسل ازاي. وتعالوا كمان اوريكم التسبيكه شكلها ايه. شايفين التسبيكه قمر ازاي. تعالوا بقى نشوف مع بعض كده عامله ازاي. قمر طبعا، قمر.